صلوا على النبي يا اخوان، الخطة انا شريت قرد حلو، وبدخل على اهلي اشوف ردة فعل امي وابوي على الشخص اللطيف هذا، بروح العيال الفلة اشوف ردة فعلهم. Let's go قرودي. شفت ان ابوي مع خويه في الغرفة، 99% يمكن انطرد، فالله يعين. بسم الله. السلام عليكم. ايش رايكم بولد جديد؟ وش ذا القرد ذا؟ ايش رايك فيه ابو حسام؟ ها يبيك جاك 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 جاك. لا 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 غلط. شوف شوف خلي شوي بس خلي. شوف مرة طيبة بس. عطى خبز، عطى خبز ياكل ياكل. الامور طيبة. ها شوف خله ياكل. يا قرد يا خلت وجهك. خلنا نصور بس وجهك. اول مرة تطلع بقناتي يبا تهاوش القرد. وش فيك؟ انا ما ابغى اطلع فيه شيء قناتك انت وخر. شوفه ياكل، خله ياكل. شوف ابو حسام مبسوط عليه يصور ابو سمحه. بس اصور. وش فيك بتقوم؟ لا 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 شوفه ياكل اموره طيبة. الله يبارك لك فيه. ايش فيك يما؟ ايش فيك؟ ايش فيك تعالي؟ ايش فيك؟ يما لا تقول لي جايب القرد حق سعود. لا حقي شريت والله شريت قردي. شو خايفة من ودي؟ يلا شاري؟ اي والله حقي. شريته من؟ لا حقي انا شريت واحد. وش تبي؟ قردي. يا اخي انا ما ابي حيوانات. يا اخي ما ابي حيوانات، ودي طلعوا من البيت. ايش دعوه يما؟ خلاص طب روحي روحي يلا. طب شوف شوف والله العظيم انها ترى ما احبه، خله بعيد. طب خلاص طب خذي خذي شوي. والله ما اخذ. ليه شوي بس؟ والله ما اخذ. طب ما احب الحيوانات. طب خلاص طب شوي شوي يما. طب ما باركتي لي بولدي. خلاص اخواني خواتي انا وصلت الفلة، ولكن اغلب العيال نايمين اتوقع. يا رب انه في احد صاحي وشوف ردة فعلهم على لوكا. يا رب في احد صاحي. هلا يا ادري. ها جايك مع ولدي. هذا مين؟ ايش تبي ولدي؟ يا ابوي وخر عني، انا قلت بخمك وخر عني. لا تعال ضمني ضمني ولدي، وش فيك؟ تعال. هذا كله ديله ولا وش؟ تعالوا ولدي ايش فيكم؟ دقيقة لا ينحرق علينا. لا ينحرق عليكم. هذا لا تقول لي بتسكن معنا بالفيلا. والله بيسكن معانا بالفيلا، شلون تعود عليه؟ لازم تعود عليه. احلف. والله بيسكن معنا. والله صدق. تعال ضموني ايش فيكم؟ والله بيسكن ويانا. والله بيسكن ويانا. لا يرحمه. شغل شغل شغل. يا اخي شين. ليه؟ شين تراك شين. شو يناظرك شو يناظرك؟ تراك شين. تعال ضمني ضمني. والله بيضمك بس يخوف. شنو والله عادي. يا حلو حلو. تدري ان من احسن الحيوانات عند القرود. شوف يحب قرعتي. اذا نزلت يصيح. اي صايح. كذاب. والله صايح. ها صقر صقر. اليوم توه جديد توني شاريه. شو تعود عليك؟ لا لا ها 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 والله ترى غير علي لوكا لوكا شوف يحضني لوكا. اني اشتري قرد. ودك انك ايش؟ اشتري قرد. ليش؟ والله يا بينكم بعد صلة قرابة بشكل. والله العظيم يا اخي cute، اقسم بالله cute. وش وش رقيته؟ سويت له صير. تعال جيبه جيبه. في احد صاحي؟ والله ما ادري ما اتوقع. ولا واحد كلنا يمين. بهاء ركان ريان. قردون الملعون. يا قردوني تتكلم. بالله ابراهيم تدري اني احبهم مرة والله. ايه بس اصبر انا ترى شوف لو انت الان تفكر ترى ممكن اكله. لا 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 والله تحب القرود؟ والله اتوقع بس تو موسخ ترى تو مسوي كيكة صدق والله. اي والله بس انه عادي ما في ريحه مرة يعني ما يبين انا لابس حفاظه. والله ما يبين والله ما يبين. ما يبين والله. يا اخي ليه كذا كنا baby؟ صح والله كنا baby. ايش اسمه؟ ما شاء الله ما شاء الله. لوكا. بنت ولا لا ولد. لوكا بنت حمار. والله هم مسمينه عاد تسوي هو راعي مسمي لوكا. الله كأنه بني ادم صغير صح؟ هي ركز معي والله يخوف طول الطريق طول ما انا هذا شريت من راعي الى يومك حاضني يا حبيبي حاضن نايم طول الطريق. شوف شوف كذا يمسح خشمه جالس كذا ويلعب بالصنعه. شوف ما دريت احب القرود ابي واحد يخاف لكن هنا اتوقع يخافون صح؟ وش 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 عندي مريت من لوك. You love like I know. وش جايب؟ جايب لك قرد. يلا حيو. هذا ولدي الجديد. يلا حيو. بيعيش معاك. ايوه. اما عاد. ايش لا؟ والله يعيش معي. قسم بالله. والله بيخرب خبزكم بيخرب خبزكم بيخرب خبز. شيل الخبز شيل الخبز شيل الخبز عادي كيف ينشف. لا لا ممكن ممكن ممكن. لا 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 الله لا طلع. دقيقة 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 ورب الكعبة دقيقة. ايه مسوي كاكا، مسوي كيكا لوكا. شوف امي. المسه عادي؟ ايه سهل. دقيقة وقفها وقفها. ركو مسوي كيكا. مسوي كيكا. ركو بصلعته بصلعته بصلعته. والله العظيم اني احبك ما يسبقها. بقول لك زعل ترى بيسكن معنا. احلف. لا لا اي والله بيسكن معنا. والله احلف بيسكن. اي والله ولدي. شو مبغاك؟ العيال كلهم يهاوشهم. احلف قسم بالله بعد عنهم يحبنا يحب الناس الحلوة الطيبة. والله العظيم انه ما اياد ما خلاه يسوي كذا. كانت تستهبل صح؟ كانت تستهبل كيف؟ سوي لا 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 يسك على شعرك، لا يسك على شعرك. لا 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 والله لا. لوكا هو كذا حط راسك براسه كذا. لوكا حبني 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 احبك والله، حبني صديقنا هذا. انا حمود يفهم كل شيء. عرفت ليش جاني؟ لوكا لان انا في الدور الثالث. ولا اي احد في الدور الثالث يحبك. لا ولاني يبونك ولاني احبك يا بعد الحين. ليش كذا؟ خرجتني. يحبني يحب الحمود. لكن كيف؟ تعال تعال تعال. بكلم عيال ليش خايف؟ شايف بنفس الوقت وشو؟ والله حمود سحب عليك. لا ما سحب عليك والله اني احبك. طيب اقول لك شيء، برا خلينا نشوف بيجيني. bye bye لوكا، bye bye بابا بابا bye bye لوكا. قاعد اسمع يقول شيء. ايش؟ اشتركوا. لوكا تقول مو بنا. لوكا يقول ما لي دخل انا والله. اوريك شيء؟ لا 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 تمزح، لا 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 تمزح، قل والله. كنت خايف من احد يجي يشوفك قبل ما انزل لكم. هذا الشر، هذا الشر مقطع ولا لك؟ ولي لي والله لي قسم بالله. شوف هذا بيتي وهذا اغراض. اول مرة في حياتي امسك قرد في حياتي. ايه هذا مو بقرد لو سمحت. اللي اعرفه انا. هذا لوكا لو سمحت. ما يخوف والله ما يخوف. منه بس يا اخي مستغرب ترى اول مرة يعني اقرب من قرد. انا كنت عشان ردة فعلكم حلو. يوم طقيت الباب تقروشت قلت يا الله منو، خليني اسوي record على الله ما ادري. طيب شو اسمه خلاص هذا يكون لك. لي نايم يا رجال، نايم اليوم في حضني. كذاب قسم بالله ماسك رجولي نايم. والله ما غريبة ما تقروش، شكلك شلته زي الناس. بيحضنك بيحضنك بيحضنك. خلاص بيقعدك يا طول الوقت. خلاص ايه تعود عليك. تدري من اللي ما تعود عليك؟ قل لي مين؟ يزيد. كذاب. يزيد اول ما جاه ينزل من عنده وينحاش. كذاب. ما يبي يزيد، مع انه في شبه بينهم شوي بس. دقيقة يرحم امك، دقيقة خلينا نتفاهم. يلا خلينا نتفاهم. انا ما احبهم ترى. صدق والله. ابوي يحبك شوف. لا يحبني ولا احبه ولا احد يحب الثاني. تكفى الله يرحم امك. لا والله عادي. مريض تعبان تعبان. بسم الله عليك، لازم يداويك لوكا. لوكا يداويك. تكفى الله يرحم امك. الله يرحم امك. والله اكرههم. والله عادي والله عادي والله. وش بترقى فوق الجدار والله والله تكفى. وش بتسوي؟ هم ترى الله يرحم امك. المشكلة يا رب والله ما اطقطق والله. قسم بالله اني ما اطقطق والله، قسم بالله اني ما اطقطق صدق والله. الله يرحم امك لا ترميني. الله يرحم امك والله لا دق عليها قسم بالله يا رب، والله لا دق عليها. تتكلم مين؟ تتكلم مين؟ دق على حد؟ دق على ها؟ اذا نزل المعركة حتصبح معركة. مين عمك؟ مين عمك؟ عمي روح. اول مرة انت زهراني خليتني على كيف خليني زهراني. خلاص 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 بغلي. وين رايحين يا عيال؟ فيك تعالوا. مستحيلين جداول العيال معه. باقي انت ما شفت غمض غمض تعال غمض تعال غمض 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 غمض. قال طفل طفل. وين؟ غمض غمض عليك ركلدي. توصل جاسر ما شافه. فتح عيونك. لا قردون قردون مرة قردون اصلي. هذا لوكا، لوكا ولدي. حفاظه. طب اسمع اسمع بقول لك شيء، ركز ركز. احنا فاشلين تلبس الحفايض حلو؟ شو مسوين؟ حاطين شطرطون. تدري اقسم بالله والله اني كان خاطري اني ربي قرد قسم بالله. كلكم حتى نواف. لا لا الفكرة والله جهودي في راسي. خلاص تروش. خلاص تروش. والله كم عمره ذا؟ جامد صح؟ 3 شهور. صدق ايش بالك؟ بعطيك كف. والله انه يشبه ابراهيم والله. اقلع يا اخي، اقلع يا اخوي. خليك هنا خليك هنا خليك هنا. فكر يا اخوي. خليك هنا، توك جاي من السفر اوريك رد. اسمع والله ما ابي، والله ما ابي اشوف. بشوف انا ما ابي اشوف، انا ما ابي اشوف. شلون ما تجيب؟ ما ابي اشوف. تخيل تجيب ولد ولا ازورك. تخاف منه؟ مو بخاف منه بس يعني شوف انا عادي. لا والله مو عادي. شفت وجهه قلت مو بعادي. والله مو عادي. ليه؟ والله شوف شلون تاكل. ابدا مو cute ابدا، ولا cute الموضوع. مو معنا دخل cute، انا ما ابي cute، بس انه لطيف. ولا لطيف معاه. طب انت تخاف منه؟ بس السؤال هذا، اي ما تخاف منه، حلو. لا ما اقدر. تقدر تمسكه؟ ممتاز. اقدر. اي هذه okay. اقدر امسك. ثم ما اقدر اسوي شيء ما خلاص بس. اسمع هو زي القطاوه بالنسبة لي، زي القطوه. لا وين القطوه وانت وين القطوه؟ ما تقدر تلمسها. لا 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 اسمع اسمع تلعب علي. لا قطوه اقدر المسها بس وشو لا يفاجئني، انا اتخيل انه بينط ينط فوق هاي، شو بسوي؟ بنزل. اوه بسوي كذا. لا لا شلون وصلت هناك؟ ما اسوي شيء والله. تدري اتوقع شو اسوي؟ يلا حطيت في الارض. لا انت حطيت في الارض. لا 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 اذا ما يبينا، اذا ما يبينا. طب انت حطيت في الارض وش تتوقع؟ ايش بيسوي؟ بيجي يضمك، يضم رجلك. حبيبي انا تدري لو يقول لي كذا يلمسني، يلمسني بس بدون ما ادري شو بسوي؟ ياكل كذا على طول. اوه بتذبه على طول. لا مو شيء انا حي لا تلقائي. لا ارادي. لا ارادي. يعني يمكن تضره وانت ما تدري. اي على طول كذا. وانت ما تبين المضاره. اي على طول على طول. يلقى فوقي شيء واحد كذا على طول. يا اخي استهبل انت. شوف ايش كبره، كبر يدك. سوي كذا جنبك. انا ما احب مخلوقات غير الانسانية. الانسانية ما احب، ما احب تلبسني. صدق متى بتبيعه؟ مستحيل. والله يا عم ما ادري شلون. اتفاهم مع خد. يا موسى موسى موسى. ايوه هذا العلو، هذا هذا اللي تاكل. اي كل. ما شاء الله ما شاء الله. صح صح صح. اشقر هون غرته شقرة. خلاص شوي شوي شوي. لا لا شوي شوي شوي. شوف خدوده يخزن. خدود صار. شوف خدوده برا فرق. لا لا مبسوطين عليها جدا والله. لا جدا لا نهائي. ها زيادي وش ذا؟ وش وش ذا؟ وش ذا؟ وش ذا؟ هذا ولدي والله اسالك بالله. ما شاء الله ما شاء الله زينة. المشكلة اني باكل الحين ولا مسكته. عادي انظف منك يا رجال. لا والله يتروش في اليوم مرتين. والله انه وصل. والله انه نظيف. يلا بس يلا انت قردك. تعال تعال بلاش رايك فيه صدق. اقسم بالله انه من امنياتي اني اربي قرد زي كذا. والله صدق احسه والله راعي جدار. ايه وجهك انا حسيتك شفته في البداية. ما شفته والله. انا شفتك شفته وجهك. خليه يربع معنا. والله يعرف. والله استغفر الله ان شاء الله يعرف. هلا صهيب كيف الحال؟ ايش هذا؟ وايش هذا عن جد؟ قرد يا زين نفس ما رقدت. جاي احضنك اقسم بالله. طب يلا تعال احضني. شو المشكلة؟ لا من هون من هذا الجنب. شوف يا مرحبا. السلام عليكم، كيفك؟ كيفك؟ حبيبي ويلكم. من سهران هذا القرد؟ والله العظيم انه لا والله هنا حلو. وين رهيب. عاجبك؟ اي والله. لا خذه عادي. لا والله ما اخذه. ليه؟ لا خلي لك اياه. شوف شو المشكلة؟ هذه انت ولد ولا بنت؟ ولد. ولد؟ بس لابس حفاضه تو صغير. كيف حالك يا ولد؟ بسم الله. ليش حاط سطرطون؟ عاد امسكوه بربطه. سطرطون. عاد امسكه بدانه. هو جاك الحين. ها. تعال تعال. وش اسمه؟ لوكا. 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 لوكا وين رايح لوكا؟ خليه يتمشى. من قال لك؟ ها؟ اعرف انا والله. شلون؟ كاميرات؟ ها؟ كاميرات؟ لا لا في الحمام طول الوقت. اسمع امه انا احسبك طالع. لا لا. طب تعال عجبه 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 ولدي. خلاص زوجي. خذه خذه. وين الناس يا اخي؟ وينك؟ لابس حفاضه يا زينهم والله العظيم. حاليا ما اقدر اخذه لاني مليان مويه. لوكا وش يا مزعجين. تعال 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 لوكا تعال. تعال لوكا تعال تمسك فيني. انت ما يحتاج تشيله. هو ماسك. لوكا وش فيك؟ والله انا خايف وبردان يا اخي. بردان. ايه رسمي. ودي اشيله بس ما احس انك ما تقدر الحين صح؟ ايه حاليا لا. اتوقع بعدين بصير العب معه. ايه رهيب مرة. رهيب. السلام عليكم. الله لا يوفقك وش جايبه؟ لا لا دقيقة دقيقة تكفى تكفى تكفى. لا شيل. ايه روب روب الله يرحم امك شيله. الله يرحم امك شيله. وش هو؟ تكفى تكفى شيله شيله. تكفى تكفى ما احبهم والله ما احبهم. ليش مشكلة؟ خليه عندك خليه عندك واطلع. طيب لا والله الضرب انا وياه. تكفى الله يرحمك. لا شيء. رايد تزوجت يا ولدي. اي صح نسيت انك تدري ليش خفت منه؟ انك بدون كاب والله العظيم انك. لا لا وش ذا؟ شو يرضى ايدك؟ لا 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 لا. ايوه. والله العظيم ترى خذ شيله شيله والله عادي، بس هو زعلان فيه النوم. بس يخرجني. بيضمك. قول قسم بالله. والله بيضمك، بس شيله بشويش مكتوبة من عند الاباط. شويش. ما اعرف والله ما اعرف، ما اقدر اخاف. ليش مرة؟ يقزني ما ادري، خايف. فيه النوم. ايش رايك ولدي؟ والله انه حلو. جدول. فيه النوم فيه النوم. ايه ما انت بنايم، ما انت بنايم. ما يخلي حركاته مع الحيوانات. طبعا خلاص بقفل ال vlog هذا مع قردي. اذا تبون اكثر مع القرد اشتراكات يا اخوان تبون. لوكا مرة مو مهتم.